السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الصف الثاني الثانوي. اليوم إن شاء الله هنراجع مع بعض الباب الأول، باب خصائص الأعداد الحقيقية، وأول درسين من المصفوفات اللي هو مقدمة المصفوفات، والدرس اللي بعده العمليات على المصفوفات اللي هي الجمع والطرح والضرب، جزء اسمه الضرب. تمام كده؟ تلاحظ كده معايا أول سؤال بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة. أي مجموعات الأعداد التالية لا ينتمي إليها عدد سالب 25؟ طبعا يا جماعة عارفين سالب 25 ده عدد إيه؟ عدد صحيح، صح، عدد صحيح. وعدد نسبي أنا أقدر أخليه على واحد، وأي نسبي أو غير نسبي فهو حقيقي كمان. تمام كده؟ إذا هو ليس عدد إيه؟ كلي. طب إيه هو الكلي؟ الكل عارفين إن هو عدد العد بعد بيها، اللي هي واحد اتنين تلاتة أربعة من النهاية ومعاه كمان الصفر، ولا ينتمي ليها خالص. طب قول لي ما أكبر قيمة ممكنة لعدد n إذا كان n أقل من صفر. أقل من صفر يعني عدد سالب، n ده سالب، خلاص أستبعد الصفر وأستبعد الواحد. طيب مين يا جماعة أكبر، سالب 9/10 ولا سالب واحد؟ لو عملنا خط أعداد كده يا جماعة الصفر أهو، هنا سالب واحد، هتلاقي هنا سالب 9/10. كل ما اتجه يمين يزيد أكبر، يسار يقل، معناها إن سالب 9/10 أكبر من سالب إيه؟ واحد. ما العدد الذي يكافئ العدد 2/5 ويكون حاصل ضربه وبسطه مقامه 90؟ نجرب يا جماعة. 30 في 60 يبقى 1800، متنفعش. 6 في 15 دي بكام؟ ب90. طيب أقدر أبسط الداخل ده؟ ينفع. أقول له مثلا اقسم على التلاتة، مثلا على التلاتة وعلى التلاتة، هيديني 2/5 نفسه، إذا الإجابة صح. ما العدد الذي ينتمي إلى مجموعة الأعداد غير النسبية يا شباب؟ غير النسبية، خلي عندك أهو، ده عدد دوري لا نهائي نسبي. ده عدد إيه يا شباب؟ ده بيساوي كام؟ سالب 11. ده بسط مقام نسبي. تمام كده؟ العدد ده جذر 8 بيساوي كام؟ 2 جذر 2، يعني بيساوي في الآخر 2. فصل أرقام لا نهائية يا جماعة، عدد لا نهائية وغير متكرر، هو ده. قلنا العدد غير النسبي عدد لا نهائي وغير متكرر. تمام. رقم 5 بيقول لك ما العدد المختلف عن الأعداد التالية؟ جذر 81، جذر 35، جذر 67، جذر 21. من أول نظرة كده يا جماعة تاخد بالك إن جذر 81 بيساوي 9. طب جذر 21 يا شباب؟ لا، ده 4 وكسر، أرقام ما لا نهائية، لا نهائي دوري لا غير دوري. طب جذر 35 نفس الشيء يا جماعة، 5 وكسر، ده ما لا نهاية. 97 نفس الشيء. يبقى الحل صحيح يا جماعة، هو ده. يعني ده عدد نسبي، كل ده نسبي، إنما الباقي ده كله عدد إيه يا شباب؟ غير نسبية، تنتمي للغاية، كلها غير نسبية ما عدا جذر 81. الخاصية المستخدمة في العبارة التالية، تلاحظ عندك هنا خاصية التوزيع، لأن 5 ضرب إكس و5 ضرب واي يا جماعة ب5 واي زائد 5 واي. هنا التوزيع، توزيع الضرب على الجمع. طب هنا يا جماعة الخاصية المستخدمة هي إيه؟ 3 إكس ناقص واي بيساوي سالب واي زائد 3 إكس. بدلنا، دي كان التاني بقى الأول، وده كان الأول بقى التاني. بدلنا يا جماعة، بدلنا، يبقى التبديل. النظير الجمعي لعدد سالب 6/10، طبعا عارفين إن هو موجب 6/10، بس هنا ما في ولا إجابة 6/10 يا جماعة، ولا إجابة. فنشوف دي 6/10 يعني إيه؟ يعني 6/10. أبسط صورة أقسم على 2 وعلى 2، هيديني 3/5. الإجابة دي صح. أسئلة جميلة جدا وسهلة يا شباب، إن شاء الله تحسن عجبكم. عندي سؤال مقالي بيقول لي بسط ما يلي: 5 فتح قوس 3 إكس زائد 6 زائد 4 زائد 2 إكس في 2 إكس زائد 6 ناقص 6 واي. هعمل إيه؟ هستعمل يا جماعة التوزيع، هضرب ال5 مرة هنا ومرة هنا، والأربعة نفس الشيء. بعد كده أجمع المتشابه، 5 في 3 إكس ب15 إكس زائد 5 في 6 واي ب30 واي. الطرف التاني، القوس التاني يا جماعة، 4 في 2 ب8 إكس ناقص 24 واي. أجمع المتشابه مع بعضه، 15 إكس و8 إكس بيديني 23 إكس. 30 واي ناقص 24 واي بيدينا 6 واي. خلص الكلام على كده. هنا يا جماعة طلعت لي معادلة دالة، بقول لي أوجد اف و2. أنا قيمة دالة عندي 2، كل اللي هعمله هبدل مكان إكس أحط 2. أقول له كده اف في 2 بتساوي -3 2 الكل تكعيب زائد 2 في 2 زائد 7. 2 تكعيب ب8، -3
بسالب 24 واتنين في اتنين بأربعة زائد 7. سالب 24 ناقص 4 بسالب 20. سالب 20 زائد 7 بيديني سالب 13. 9. نظرة ضربي على سالب 3 يا شباب. طبعا ضربي أخد الإشارة زي ما هي مالهاش علاقة بالإشارة خالص، هي أصلها سالب 3 على 1، أما أقلبها يبقى سالب 1 على كام؟ على 3. الصفة المميزة للمجموعة أقرأ ده يا جماعة بالشكل ده: إكس حيث من وسط إكس أكبر من أو تساوي سالب 3 وأقل من أو تساوي 2. يعني يا جماعة الأعداد الصحيحة، خلي بالك صحيحة إيه؟ من أول سالب 3 لحد 2. طب قلت ليه من أول 3 يا جماعة؟ عشان في يساوي، معناها الرقم ده معانا في الحل وده معانا في الحل كمان. سالب 3 و2 يا جماعة هما والأرقام اللي بينهم كمان هي رقم لا، ما ينفعش ج لأن مفيش فيها صفر. حل المتباينة إكس أكبر من 2 يعني إيه؟ جميع الأعداد أكبر من 2. خلي بالك مفيش هنا يساوي، يعني 2 ما هي معانا، تمام؟ إذا عندي 2 فترة يا شباب، عندي الاتنين فترة مفتوحة أهي إلى ما لا نهاية. بقول له 2 مفتوحة يا جماعة أهو وما لا نهاية. مصروف سعد بريالات يوميا ممكن تحسب المتباينة إكس أكبر من أو تساوي 52 وأقل من 242. يعني يقدر ياخد 52 بس ما ينفعش ياخد 242 يا جماعة، ما ينفعش ياخد أقل منها بس ما في يساوي. طب السؤال إيه؟ السؤال بيقول لك ما أكبر قيمة لمصروفه اليومي. طبعا ما ينفعش ده غلط، آخد منها يا جماعة 241 هي أكبر ممكن ياخدها 241 فعلا، تمام كده. مجال الدالة هو إكس 1 و3 و4، ده رقم باء. مدى الدالة يا جماعة، مدى الدالة المقارنة اتفقنا قبل كده إن ده ناس بقع في غلطة كتيرة، يقول لك إن ده المجال وده المدى. ده المجال فعلا، ده فعلا المجال اللي هو الإكس، لكن ده يا جماعة اسمه إيه؟ اسمه المجال المقابل. طب إيه موضوع المدى ده؟ المدى هو أي رقم رايح له سهم، اللي هو الصور، يعني الصور سالب 6 معانا، سالب 4، موجب 14. طب و5 لا، خارج المدى خالص. يبقى هي يا جماعة رقم إيه؟ د. إذا كان اف اكس بتساوي 2 اكس ناقص 4 أوجد اف في 8 تعامل مباشر. حط مكان بس اكس 2 8، 2 ضرب 8 16 ناقص 4 يساوي 12. معلش بقى بقول بسرعة شوية عشان بس الأسئلة كتير وعايزين ننجز شوية. يلا يا جماعة، بقول لي هنا إذا كان اف اوف اكس بتساوي سالب 3 2 اكس تربيع ناقص 5 أوجد اف اوف 3 ناقص اف اوف 2. بسيطة، أحط مرة اكس ب3 وأعوض، مرة ب2 وأعوض يا جماعة. وعلى فكرة طالما فيه سالب أهي، سالب دي هتروح في الطرفين، بس خلي عشان ما تلخبطش نفسك، هي المفروض إن دي الجزء ده هيروح، إن يبقى سالب سالب موجب هيروح. خلينا ناخدها واحدة واحدة. نعوض كده يا جماعة ب3، 3 تربيع 9 في 2 ب18، يبقى 18 ناقص 5 ناقص، ما نحط 2 يا جماعة، 2 تربيع ب4، 4 في 2 ب8، ادي 8 ناقص، وفي ناقص تاني يا جماعة قبلها اللي هي 5 يبقى زائد 5، بتروح مع دي من البداية، ده كان قصدي. 18 ناقص 8 بتساوي 10. اعملها بالحسب، اعملها بذهن بكيفك. حدد نظام المتباينات يا جماعة المختلف. تلاحظ هنا ألف وجيم ودال كلها نظام مغلقة، كله مغلقة إلا باء. بي يا جماعة دي نظام مفتوح. العواطف أي قيمة فوق هنا كده في المنطقة دي هي حل المعادلة، حل المتباينات صح، تمام كده. طيب ده يا عم بيقول لي ايه؟ حل النظام المتباين يا شباب. طبعا ده سؤال ممكن يجيلك في الامتحان مقالي. نرسمه ازاي؟ هرسم المعادلة المرتبطة كل واحدة فيهم. مثلا دي معادلتها اللي هي واي بتساوي 4، وعارفين قبل كده إن أي خط واي بتساوي ده عبارة عن خط إيه؟ أفقي، خط أفقي. حاجة يا جماعة هو عند واي بتساوي 1 وأعمل خط أفقي بالمنظر ده كده، تمام كده. ده اللي اسمه واي بتساوي 4. جميل، خليه على جنب دلوقتي. دي هرسم المعادلة المرتبطة اللي هي الواي بتساوي إكس زائد 1. حبيت تعمل لها جدول براحتك، تعملها زيني براحتك عادي، كل ده صح. إذا عملت جدول أبسط الحالات، أدا إكس وأدا واي، حط إكس بصفر، 0 زائد 1 1،
حط إكس مثلا بواحد، واحد زائد واحد اتنين. للتأكيد إكس سالب واحد كمان، سالب واحد زائد واحد صفر. نمثل كده يا جماعة الحاجات دي عندنا، نمثل شوف هتيجي عاملة ازاي. يلا صفر وواحد، صفر من إكس واحد من واي هنا كده، واحد واتنين أدا واحد من إكس اتنين من واي، سالب واحد وصفر أدا سالب واحد من إكس يا جماعة وصفر هنا كده. لاحظ كله على الخط نفس الخط واحد، إذا أنا إيه شغل حساباتي صحيحة. تمام كده. نوصل يا جماعة الخط ده كده أهو، طبعا خط متصل بالمنظر ده كده. لا معلش أنا آسف، الخط متقطع، أنا آسف. ليه متقطع؟ مفيش هنا يساوي، إذا هو متقطع. تمام برضه. وأقول لك يعني إيه برضه الخط يكون متقطع، دي معناها إيه؟ يا شباب نوصل كده تقريبا يعني قريب للصح، خط زي كده. طيب بقينا خطوة واحدة نشوف الحل فين يا جماعة، فين منطقة الحل. نجرب كل الأولى مثلا يقول لي واي أكبر من أو واحد أو تساوي واحد، يعني إيه؟ كل ما هو أكبر من أو يساوي الواحد، فالحالة بالنسبة لدي فوق هنا كده فوق. طب بالنسبة يا جماعة الخط ده نجرب نقطة صفر وصفر، حط الصفر هنا. هل الصفر أقل من صفر زائد واحد يعني واحد؟ صفر أقل من واحد عبارة صحيحة؟ عبارة صحيحة. إذا المنطقة اللي في نقطة صفر وصفر تبع الحل. إذا الحل يا جماعة هنا كده. المنطقة المشتركة فين؟ هي المنطقة دي يا جماعة، هي دي المشتركة. دي منطقة إيه؟ تقولوا كده منطقة الحل بس. السؤال يا جماعة 17 بيقول لي إذا كان اف اوف اكس بتساوي 4 اكس تربيع ناقص 8، فإن اف اوف اكس ناقص واحد تساوي كام؟ اف اوف اكس ناقص واحد. هعمل إيه يا جماعة؟ هاجي على المعادلة دي، كل اكس تقابلني أحط مكانها اكس ناقص واحد وأحسب عادي. يلا أقول له هنا 4 قابلني اكس تربيع، أحطها إيه؟ اكس ناقص واحد تربيع ناقص 8. أفك تربيع يا جماعة ده، أفك تربيع هتساوي 4. يلا الأول تربيع أهو، ناقص 2 في الأول في التاني، 2 في إكس في واحد 2 إكس، زائد 2 تربيع يا جماعة اللي هو الواحد تربيع بواحد ناقص 8 هيساوي دخل 4 جوه التوزيع، يبقى 4 إكس تربيع ناقص 2 في 4 ب8 إكس ناقص 8 ولا زائد 8؟ زائد 8 صح. 4 معلش أنا آسف، 4 في 1 ب4 ناقص 8. آخر خطوة 4 ناقص 8 بسالب كام؟ بسالب 4. أقدر أشيل ده كله وأحط مكانه سالب 4. الحل يا جماعة أهو ألف. طب السؤال اللي بعده بيقول لي جاب لي دالة محددة التعريف، يعني لها أكتر من تعريف، كل تعريف فيهم بإيه؟ بشروط بمجال مختلف. يعني بقول الدالة دي بتساوي 4 إكس لو إكس محصورة بين 0 و15، أو بتساوي 60 لو إكس محصورة بين 15 و24. بتساوي الكلام ده لو هي ب 24 إلى 40. فقال لي اوجد اف اوف 5. الخمسة دي موجودة في أنهي مجال فيهم يا جماعة؟ موجودة هنا طبعا المجال ده. إذا أعوض هنا يا جماعة، أعوض هنا أحط مكان إكس 5. 4 في 5 بتساوي كام؟ 20. إذا كان يا جماعة اف إكس بتساوي دالة درجية أكبر عدد صحيح لإكس، أوجد دالة درجية لمين؟ سالب 4 و6. عارفين طبعا الرقم ده سالب 4 و6 يا جماعة 10 أهو. عندك هنا مثلا سالب 4، هنا سالب 5، الرقم تقريبا هنا سالب 4 و6 محصور بين سالب 5 وسالب 4 صح؟ من الأصغر سالب 5، يبقى الحل سالب 5. الدالة درجية يا شباب، بشوف الرقم محصور بين كام وكام وآخد الأصغر. مجال الدالة يا جماعة لما يجيب لك دالة زي كده، أي دالة أيا كانت بالمنظر ده يا شباب، ويقول لك المجال طالما هي ما عندكش فترة معينة اشتغل على أساسها دالة بشكل عام وخلاص، المهم يحط أرقام هنا، أي أرقام مجال من غير ما تفكر، مجالها جماعة غير حقيقية. طالما هي إيه يا شباب؟ شرط مفيش فترة عندي ليس دالة كسرية ولا جذرية ولا لوغاريتمية. خلاص، جذرية لوغاريتمية كسرية غير كده على طول. المدى يا شباب، المدى اللي فيه اختلاف، المدى هنا دايما خلي بالك
ده اللي دي أكبر عدد صحيح، أو ده درجية مجالها مهما عمل، مداها معلش مهما عمل هو الأعداد الصحيحة. يحط أرقام هنا أرقام هنا، مداها زد، معروف خلاص. تمام كده. اللي إذا اداك فترة ولا لها شغل مختلف، لو قال لي فترة من كذا لكذا. طب هنا يا جماعة قول لي إذا كان في إكس بتساوي دالة كام مطلقة واحد ناقص إكس، أوجد إف بسالب واحد. هتشيل بس إكس حط مكانها سالب واحد واحسب، هيبقى كام مطلقة؟ واحد ناقص واحد، هيديني كام مطلقة؟ واحد زائد واحد، يعني اتنين. بتساوي اتنين يا جماعة، بتساوي اتنين، بمنتهى البساطة. اللي بعده بيقول لي مجال الدالة كم مطلقة الإكس ناقص تلاتة يا جماعة، عدد أربعة. اتفقنا اهي. مجالها هل اداني فترة؟ هل هي كسرية؟ هل هي جذرية؟ هل لوغاريتمية؟ لا، يبقى مجالها من غير ما تفكر هو ار. طب المدى يا شباب، المدى اللي زي كده يا جماعة أبص لدي تلاتة، اف اوف اكس دايما في اكس، اما اقول له اكبر من او تساوي او اقل من او تساوي حسب المسألة تلاتة. طب امتى اخد اقل من؟ لو هنا في سالب، لو دي سالب، لكن دي موجبة يا جماعة اهي. لو جيت ارسمها خلي بالك، ازاحة افقية اتنين يا جماعة يمين هنا كده، واطلع فوق تلاتة يا جماعة، واحد اتنين تلاتة هنا كده، ونرسم ده موجب اذا اللي فوق. تمام كده. المدى من اللي فين؟ من اول تلاتة وطالع، تلاتة وطالع. يبقى انا بدون ما افكر يا جماعة اخد الرقم اللي بعدها بس واشوف اذا في هنا سالب احط اقل منه، مفيش سالب اكبر منه. طب دي يا جماعة المدى دي لما تلاقي 2 اكس تربيع يا جماعة خلي بالك دي معناها ايه؟ اكس تربيع جذر التربيع. محدش يقول لي اكس، محدش يقول لي بتساوي 2 اكس زائد 3 دالة خطية، لا مش الكلام ده خالص. لما الأس زوجي والجذر ده يا جماعة دليل زوجي برضه والناتج فردي، لازم أحط القيمة المطلقة. إذا دي إيه دالة يا جماعة؟ دالة قيمة مطلقة. تمام كده. المدى منين؟ اتفقنا المدى من هنا على طول. الرقم اللي بعدها واي الأكبر ناقص هو 3. فأنا هنا معلش قلت المدى أهو أحوله إلى الشكل ده يا جماعة، الحل ده طبعا في بقى. هنا برضه نفس الكلام، من 3 إلى ما لا نهاية، نفس الحل. ماشي. رقم 26 بيقول لي أي الدوال التالية يكون فيها اف في سالب ربع لا تساوي سالب واحد. يعني يا جماعة لما أعوض بسالب ربع في السؤال يعطيني شيء غير سالب واحد. ركز كده معايا واحدة واحدة. عوض كده هنا في الأولى سالب أربعة، سالب ربع، أربعة في ربع بواحد، وفي سالب أهو يبقى يدينا سالب واحد يا جماعة. طب تيجي دي الدرجية، أربعة في ربع بيدينا إيه برضه؟ سالب واحد. الدرجية لسالب واحد بتساوي سالب واحد، صحيح. طب دي يا جماعة درجية سالب واحد برضه، درجية لسالب واحد أهي بسالب واحد. طب كم مطلقة أربعة إكس؟ يبقى أربعة في سالب ربع بكم مطلقة لسالب واحد، يعني يدينا موجب واحد. دي المختلفة طبعا مش مترقمة بس هي دال يعني يا جماعة، هي دال الصح. أي نقطة من النقاط التالية تقع في منطقة الحل المتباينة يا جماعة؟ ده لما بيقول لي كده أعوض بس، أحط مكان إكس مثلا ولتكن ج صفر، واي بواحد. شوف كده معايا، إكس بصفر يا شباب، ناقص واحد في اتنين باتنين. ماشي. أقل من أو تساوي واحد. صح ولا صح يا شباب؟ طبعا دي عبارة إيه؟ صحيحة. يبقى متأكد يا جماعة معانا في الحل. طيب في حاجة في السؤال بس أقول لكم عليها بس هتأكد منها ثواني كده. نحط كده إكس برضه باتنين، اتنين ناقص، يلا حط مكان واي سالب واحد. ها. اتنين في سالب واحد بسالب اتنين، سالب في سالب إيه يا جماعة؟ موجب اتنين، موجب اتنين أقل من أو تساوي واحد. لا غلط طبعا، غلط. طلع بنحط كده يا شباب دي اتنين ناقص اتنين في واحد، اتنين ناقص اتنين في واحد عندك هنا بكام؟ اتنين. أقل من أو تساوي واحد، يعني صفر أقل من أو تساوي واحد. إجابة يا جماعة صح. طب حط كده أخيرا اختار التلاتة برضه، تلاتة ناقص أي حاجة في صفر بصفر أقل من أو تساوي واحد. طبعا دي يا جماعة إجابة إيه؟ خطأ. فعندي هنا إجابتين للأسف صح في السؤال. تمام كده. إن شاء الله نعدل السؤال ونجيب نخلي الشكل أحسن من كده. فالإجابة هي الطبيعة اللي إحنا عارفينها، اتنين إلى واحد. تمام كده. بس دي هنغير فيها الشكل، هنقلبها، نخلي مكان دي مكان دي، مثلا تبقى واحد ولا صفر. شكل المقابل يمثل حل النظام يا جماعة. لما يجي ده متقعدش تجرب تقول لي صفر هو صفر،
الحل موجود بمنتهى البساطة. ممكن تجرب ويطلع معاك حل صح، هتاخد وقت شوية. تمام. تلاحظ عندك كده في خط متقطع وخط متصل، إذا في واحدة فيها يساوي وواحدة بدون يساوي. تلاحظ هنا الاتنين بدون يساوي، فيهم يساوي كله يساوي، هنا لأ. أختار دي. لو حبيت تتأكد من الحل اتأكد هتلاقي معاك الحل صح برضه. شوف مثلا بالنسبة لدي يا جماعة، دي اللي فيها يساوي اللي هي دي. جرب كده الحل صفر وصفر، دي بالنسبة لها نحط صفر وصفر كده. واي بصفر أكبر نقطة تساوي إكس بصفر برضه -3. عبارة صحيحة، بدأ في الحل فعلا. طب هنا يا جماعة حل تاني، خط المتقطع. يلا صفر أقل من 4 إذا 0 1 برضه عبارة صح يا شباب. ماشي. فأنا ممكن أحلها بدون ما أجرب. حبيت تتأكد من حلك جرب، مفيش أي مشكلة خالص. نيجي يا جماعة سؤال صح وخطأ. النظير الضربي على الصفر هو نفسه. طبعا يا جماعة الصفر ملوش نظير ضربي ولا جمعي. خلي بالك الصفر أهو، صفر على واحد. نظيره الضربي الطبيعي تقول لي 1/0. لا، دي قيمة غير معرفة، غير معرفة يا شباب. تمام، ده برضه خطأ. عدد جذر 13 ينتمي من العدد النسبية. ده نسبي؟ لا طبعا مش نسبي خالص، ده ينتمي من العدد ايه؟ غير نسبي اي. إجابة خطأ. لو هو مثلا جذر 16 مثلا يا جماعة هيبقى يدينا 4، لكن جذر 13 هيدينا 3 فاصلة. أرقام ماشية كتير، الأمانة النهاية غير متكررة. تمام كده، في أي رقم جذر يعطي جذر صحيح غير نسبي. مجال الدالة كام مطلقة؟ طبعا عبارة صح. 2 جذر 2 يا جماعة ينتمي من الأعداد غير النسبية، برضه صح. يطلع 1/4 أرقام الأمانة النهاية. الخاصية المستخدمة في العبارة دي هي التوزيع. فين التوزيع؟ هل في ضرب وجمع؟ وزع ضرب عن جمع؟ لا، ده في جمع وجمع وجمع وجمع. إذا العبارة خطأ. طب اسم الخاصية يا جماعة دي تجميع. جمعت إكس مع 2 مرة إكس مع 3. المدى يا شباب، المدى طالما هنا ما فيش رقم، ما في رقم زائد حاجة، يبقى تقول له واي أكبر من أو يساوي 0. تمام، اف إكس أكبر من أو يساوي 0، عبارة صحيحة. باي على 2 مجموعة على غير نسبية. طبعا يا جماعة بيقول لك الباي بس باي غير نسبي، نص باي، ربع باي، 4 باي، 5 باي، أي حاجة فيها باي غير نسبي. الخاصية المستخدمة يا جماعة هنا هي التجميع. فعلا صح، إكس مرة مع 3 وإكس مرة مع 2. محدش يقول دال عشان بدل إكس مع 2، لأ، هي تجميع يا شباب. هتعمل على التعريف يا جماعة الدالة اللي تكتب بتعبير أو أكتر عبارة صحيحة. المدى هنا، المدى خلي بالك ده اللي نسيناها. اف إكس أكبر من أو يساوي -2، صح. محدش يقول عشان هي سالب تبقى أقل من، لأ. لو إمتى تكون أقل من؟ لو في هنا سالب أعمل أقل من. مفيش سالب خلاص، إذا أقل من العدد أيا كان شكله عامل إزاي، موجب سالب، أقول له إف إكس أكبر من أو تساوي -2، عبارة صحيحة يا شباب. طب نيجي بعد كام سؤال كده من أسئلة هقعد أقول إيه. يلا، مزاوجة. محايد ضربي عدد واحد هو عدد حقيقي يمين، طبعا واحد. محايد ضربي يعني ما بيأثرش في الجمع والطرح يا شباب، الواحد. الشكل المقابل عبارة عن إيه؟ تلاحظ كده خط أفقي أهو عند واي بتساوي 4، والحل يكون تحت منه، صح؟ يبقى إذا هو الواي أقل من أو تساوي 4. جالت أكبر عدد صحيح للعدد 4.7 تساوي كام؟ الرقم ده محصور بين حاجتين، بين 4 و5، الصغير فيهم 4. نظير الجمع العدد 9 هو -9. المدى للدالة الدرجية يا جماعة هو إيه؟ اتفقنا المدى أيا كان شكلها عامل إزاي أقول له زد. الدالة الدرجية دالة أكبر عدد صحيح، مداها دايما زد يا شباب. اكتب النظير الجمعي والضربي. شوف بس السؤال سريع كده برضه، إذا جالك مقالي مثلا، هتقول له مثلا يا جماعة هنا إيه؟ خلي ده الجمعي وده ضربي مثلا، براحتك أنت أيا كان. الجمع يا جماعة، الجمع اليمين تلتين، غير بس الإشارة يبقى -2/3. اكتب دي فوق مش مشكلة. ضربي اقلب 3/2 زي ما هو بإشارته. 3/10 نظيره الجمعي تقول له -3/10. طب الضرب يا شباب هو أصلا 3/10، أما أقلبه يبقى 10 على كام؟ على 3. طب -5 الجمعي 5، الضربي زي ما هو بإشارته بس أقلبه -1/5. جذر 7 يا جماعة، طبعا الجمع له
سالب جذر 7. إشارة بره مش بتطلع جوه. تمام. طيب الضرب يا شباب ده اللي فيه كلام شوية. جذر 7 لو قلبته هيبقى 1 على جذر 7، والجذر في المقام إيه؟ ممنوع. هقوله ضرب بسط المقام في جذر 7، هيبقى عندك 1 في جذر 7 في جذر 7 على 7. إن جذر في نفسه بيعطي ملاحظة الجذر يا جماعة بالنسبة للجذر اللي هو التربيعي بس، طبعا تربيعي فقط. الجذر التربيعي في نفسه يعطي ما تحت الجذر. ناخد كده كام سؤال في المصفوفات. العنصر المصفوف الذي يقع في الصف الثالث العمود الرابع. طبعا اتفقنا بنقول الصف قبل العمود، الصف الثالث العمود الرابع، يبقى ايه 3 4. في المصفوفة يا شباب دي المقابلة دي العنصر 2 3 يعني ايه؟ الصف الثاني اهو، العمود الثالث اهو اللي هو الصفر. اختار الصفر. بقول يا جماعة ما الرتبة طبعا بجيبها ازاي؟ بشوف الصف والعمود. طبعا اذكر الاول الصف قبل العمود، نبدأ بالصف مش بالعمود يا جماعة. يلا هنا نعد معايا مع بعض كده. يلا كم صف؟ 1 2 3، يبقى الرتبة 3. العمود 1 2 3 4 في 4، 3 في 4 يا جماعة، 3 في 4. معلش أنا آسف، 1 2 3 1 2 3 4 ولا واحدة صح أهي، معلش أنا مش شايف رقم إيه. لما يقول لي يا جماعة ناتج ضرب الناتج الجامع دي نعمل إيه؟ أضرب 2 في 3 بس، و4 في 9. حبيت تجيبها كلها بكيفك، بقول لك الشكل الأسرع. 2 في 3 ب6، 6 زائد 4 في 9 ب36، جمعهم 42 يا شباب. مين تبدأ ب42؟ هتلاقي دي ودي. جميل. آخد واحدة تانية، بلاش دي خالص. يلا أجرب واحدة تانية اللي بعده. مثلا 2 في 5 ب10، 4 في سالب 1 سالب 4، 10 ناقص 4 6. فين اللي فيها 6 أهي. تمام كده. أنا بجرب الأول حل كان يا إما باء أو ألف، كده أتأكد إن هو ألف 100%. ماشي يا شباب. طيب ده نفس الفكرة بالظبط، نفس الفكرة هنعملها يا جماعة مع السؤال اللي بعده. طب واللي يحب يتأكد من حله ويشك وعايز يجيب الحل صح 100% براحته، يحسبها صح. 2 في 1 ب2. هنا سالب 1 يا جماعة بسالب 3، 2 ناقص 3 بيدينا سالب 1. مين بدأ بسالب 1؟ هتلاقي عندك دي ودي، إذا استبعد الباقي. طب نجرب واحدة تانية. 2 في 2 ب4، سالب 1 سالب في سالب 1 موجب 1، يبقى 4 زائد 1 5. فين ال5؟ هنا ولا هنا؟ دي لأ، استبعد دي. الحل الصح. طيب والمصفوفة يا جماعة دهيا A و B يكون 2A ناقص B. هعمل نفس الطريقة، هضرب 2 في أول عنصر، 2 في 2 ب4، ناقص البي أهي يا شباب، يبقى ناقص 1. في ناقص في الطرح نفسه، وهنا سالب كمان، يبقى 4 زائد 1 ب5. تبدأ ب5 يا جماعة، تلاقي هنا وهنا إيه، بستبعد الباقي. استبعد ده واستبعد ده، دي. أجرب العنصر التاني اللي جنبه. 2 في 1، 2 في 1 ب2، وهنا سالب 3 يا جماعة بسالب 3، يبقى 2 ناقص 3 بسالب إيه؟ سالب 1. خلاص استبعد دي الصح يا جماعة. هنا سالب 1 ده غلط، ده الصح. ماشي. بنفس الفكرة طبق الباقي. 1 زائد 2 في 6 7، اللي فيها 7 في الأول. عندك دي ودي، استبعد الباقي. عندك هنا سالب 1 و2 في سالب 1 بسالب 2، يبقى سالب 1 ناقص 2 يا جماعة بسالب 3 أهي. كده الصح. تمام كده. طب السؤال رقم كده يا جماعة آخر حاجة خلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.